Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. اليوم معكم ضيفة لا ألين. ضيفة لين. اليوم أنا ولين قررنا نعمل تحدي على السناب شات مع بعض، بما إنه اشتقنا لكم واشتقتوا لنا، وبما إنه نزل قرار جديد إنه عطلة الربيع بلشت من هلأ لبعد العيد. So قررنا نتفاعل معكم هالفترة. أنا بني أدمة زي زيكم، أنا بني أدمة زي زيكم. ف شو بدنا نعمل تحدي اليوم؟ اليوم شو بدنا نعمل تحدي؟ اليوم بدنا نعمل تحدي انه بدنا نبدل روتين الميك اب. انا ولين، انا بدي اخذ الروتين، انا اللي لازم ازعل. ليش لازم تزعلي؟ لكن انت تزعلي. Sorry على الطنجرة حاطتها فوق راسي، بس هاي مشان نعمل volume، يعني الله جعله volume، بس انه نضحك على حالنا شوي. حس حالي هيك هليكوبتر او مثلا هليكوبتر هليكوبتر. المهم انا بدي اخذ ميك اب لين اعمله، ولين بدها تاخذ الميك اب اللي بعمله وتعمله، فرح نستشير بعض كثير.